اثنين أخويا، الأول اسمه سعيد والثاني اسمه علي، من منطقة واحدة ومحافظة واحدة، طبعا بعيد عن مدينة الرياض. سعيد وعلي زملاء عمل. سعيد رجال رضي والدين وهلا يحبونه، وش ما يبون أمه وأبوه دايم عند رجلينهم. طبعا سعيد غير متزوج. جاء عندهم دورة عسكرية في منطقة الرياض لمدة 3 شهور. طبعا ودع شيبانه وكذا، وتوكلنا على الله ووصل الرياض. باشر أول يوم عمل، ثاني يوم، ثالث يوم، يعني الطفش كان سائد عليهم. قال خويه علي لسعيد: وش رايك يا سعيد نتزوج أنا وياك مسيار فترة 3 شهور؟ الرجال طبعا عيا. الرجال يعني تقليدي مرة، وبحكم عاداتهم تقاليدهم تمنعهم انه يتزوج برا العائلة. طبعا سعيد بعد تفكير طويل قال: انا ما اقدر اتزوج يا علي. علي طبعا قلبه خضع ورجال نسونجي شوي. رفض سعيد، وبعد كذا يوم رجع يحاول فيه. أصر اللي هو زميله علي، آخر شيء اقتنع. قال لمدة 3 شهور. قال لمدة 3 شهور. طبعا قال خلاص أنا كيف نتزوج؟ طيب قال ما عليك ازهلها. راح علي وشاف له خطابة وكلمها ووصاها: نبغى 2 بنات فيهم خير نتزوجهم مسيار، ما عندنا بيوت ولا عندنا شيء. قالت خير إن شاء الله. بعد تقريبا أسبوع أو أقل اتصلت في علي، قالت: يا علي تعالوا المكان فلاني، أبعطيكم عناوين البنات وتروحون تخطبونهم وإن شاء الله أموركم طيبة. قالوا خير. راحوا الخطابة وعطتهم عناوين البنات اللي هم اختاروها. علي أخذ عنوان وتواصل أهلها، وبرضو سعيد أخذ تواصل وعنوان أهل البنت اللي اختار. راح سعيد للبنت أو أهلها تواصل معهم: أنا جايكم اليوم فلاني. يلا حيك. راح الرجال وجاهم ورحبوا فيه وحياك الله، وشافوا فيه إن شاء الله إن فيه خير. طبعا قالوا إن شاء الله نبي نرد لك بعد 3 أو 4 أيام بالكثير. راجعوه في وقت دوامه، بحكم الدوامة ما أحد يعرفه كثير إنها دورة. أثنوا عليه، قال الرجال ما له إلا أسبوع معنا تقريبا أو أسبوعين ونعم الرجل. راحوا المكان اللي هو ساكن فيه، قال رجال من خيرة الناس ونشوفه إن شاء الله يصلي ولا نزكيه على الله. وبعد 2 أو 3 أيام كلموه، قال الله يحييك تعالنا. راح الرجال وجاب كسوة جاب الرجال كسوة لأم البنت وأبوها، وهنا انبسطوا منها أكثر بحكم أنه جاب شيء وقدرهم بالجية. ما هم في حاجة شيء لكن قدرهم وجاب لهم هدية. شاف البنت وعجبته، قال بإذن الله وعدي معكم إن شاء الله خلال كم يوم أنا بروح أجمع مهري وأجيكم. قالوا ما نبغى منك ولا شيء، نبغى منك 5000 اسم أنه في مهر فقط، حنا شارينك ما نبغى شيء. قال خير إن شاء الله. راح اليوم الثاني وجاهم بالمهر المطلوب، عقد النكاح وأخذ زوجته معه. أول يوم فندق، ثاني يوم نفس الكلام، ثالث يوم قالت الله يحييك في بيتي. لها طبعا بيت مستقل. البنت أو زوجة سعيد طلعت دكتورة في أحد المستشفيات، بل من أكبر الدكاترة اللي كانت تعمل في هذاك المستشفى. الرجال نظيف ولا كان ينظر للراتب، أو الرجال ما كان ينظر راتبها ولا وش وظيفتها ولا وش عندها ولا وش ما عندها. رجال فعلا من الزمن الطيب. المهم الرجال بعد كذا صار يداوم في الدورة حقته، وبعد ما يرجع قراب الظهر يجي يلقى غداه جاهز، يلقى حياة ما عاش كأنه بدأ عمر جديد. وجلس على الموال هذا تقريبا حوالي الشهر. بعد ما انتصفت الدورة عطوه الدوام إجازة 3 أيام. استأذنها وقال أنا بروح لشيباني أروح أسلم عليهم، وإن شاء الله برجع بعد 4 أيام أو 5 أيام مع الويكند طبعا. قالت بحفظ الرحمن. راح الرجال جلس مع أهله، حتى إنه حن لها وكان وده إنه يرجع بسرعة. في يوم اللي يسبق فيه الدوام وهو جاي بالطريق تعطلت سيارته قبل الرياض
وقبل الرياض ب300 كيلو تعطلت سيارته. كان الوقت متأخر في الليل، اتصل فيها السلام عليكم، قال أنا تعطلت سيارتي والواضح أني بجي متأخر، يعني قراب الفجر، أبى أحط سيارتي في موقع الصناعية وبداوم، وبعد الدوام بروح أصلح سيارة وبجي. قالت الله يستر أمرك. طبعا نفس ما حصل، أخذ سيارته وراح للورشة ونزلها وخلص من دورته قراب الظهر ورجع، جلس في الصناعية تقريبا لين المغرب. بعد كذا راح للبيت، ولا فعلا لقى الأكل جاهز والحياة اللي يحلم فيها كل واحد. بعدها قالت تبيك ترتاح شوي بعد ما تصحى إن شاء الله، في موضوع بكلمك فيه. قال إن شاء الله خير. المهم صحى، بعد ما صحى قالت له ولد أختي جاي من أمريكا، ولد أختي خريج من أمريكا بدرجة الماجستير، وجاي بعد كم يوم وأنا ناوي أشتري له سيارة هدية، وش رأيك وش تشوف؟ أبغى رأيك في السيارة. طبعا بحكم وضع المادي البسيط جدا قال لها سيارات يعني بسيطة، قالت لا أبغى سيارة حلوة وفخمة. آخر شيء راحوا لوكالة السيارات وطاحت عينها على سيارة لكزس سعر تقريبا 400 أو 500 ألف. فقال كويسة وحلوة بس إنها غالية. قالت ما يهم، مو مشكلة، هو يستاهل. المهم آخر شيء اشتروها وقالوا بعد إن شاء الله كذا يوم تجون تستلمون السيارة. مشوا طبعا ورجعوا حياتهم الطبيعية، تمشوا يقضون بعض أيام العسل في الرياض. وبعد كم يوم قال الوكالة تعال، طبعا معها صورة من بطاقة الأحوال من عقد النكاح. راحوا وكالة السيارات، وهنا المفاجأة، السيارة طلعت له وعطته المفتاح السيارة، قالت هذه هديتك مني. انصدم الرجال وقال السيارة غالية وأنا معي سيارة والله ما أخطط لشيء ولا أبي منك إلا كل خير. قالت أنت تستاهل وأنت زوجي وأنا أحبك، وكل مالي وكل ما أملك هو فداك. الرجال طبعا أخذ السيارة وبدأ طبعا تفكير في باله يتغير موضوع زواج المسيار. خلص باقي أيام الدورة، ولما انتهى قال أنا بسافر عند أبوي وأمي وكم يوم إن شاء الله برجع لك. قالت الله يحفظك. راح الرجال فعلا لديرته عند شيبانه، ويوم وصل عندهم أعطاهم السالفة من طقطق السلام عليكم. أبوهم انصدموا بحكم أنه ناويين يخطبون بنت عمه نورة له. هنا ما لهم إلا يعايشون الواقع. طيب البنت ويني؟ قال في الرياض في بيتها هناك، وأنا جيت أعلمكم وأنا ناوي أعلن زواجي. طيب عمك احنا قد كلمناه في موضوع بس ننتظرك تجي ونشوف النظرة الشرعية وكذا. قال أنا تزوجت وحياتي ممتازة وأنا أحب زوجتي. آخر شيء قال الله يوفقك إن شاء الله والله يختار لك الصالح. طبعا انصدم عمه اللي هو أبو البنت، والبنت برضو انصدمت بحكم أنه كانت تنتظره. لكن دايم الواحد ما يختار نصيبه، النصيب هو اللي ربي كاتبه لك راح تاخذه. جاب الرجال زوجته من الرياض لديرته وتزوج وسوى يعني زواج لا راح ولا جاء.